لان الله سبحانه وتعالى بغاة. اليوم اول مرة باه هو اللي كيسربي الفطور للعابه ديالنا وكل شيء، بحال بغى يودعوا. والقدر ديال الله سبحانه وتعالى، الله يصبر والديه والله يجعل ربي يغفر ليه والله يجعل ربي الرحمة والشفقة اليه. مات داخل الملعب؟ داخل الملعب، داخل الملعب، داخل الملعب. ما منتظرش لا هو لا بيتو. والغالي في الامر كنفكروا دابا مسكين لباه اش غادي يقول لدارهم. حتى من المقابلة ما قدرتوش تكملوها؟ ما كملت المقابله. وكاين شي وحدين عند جلب بن سليمان ما عندهمش شي روح رياضية ولا بيت كل شيء، وما هما انسانيين ما والو صراحه. ملي الحكم كيقول لك اتفقوا شنو غادي يديروا وهما باغيين يلعبوا، هادو ما فيهم لا انسانيه ولا والو. المرحوم؟ مرحوم الله يرحمه والله يغفر ليه والله يجعل الله يصبر والديه.